السلام عليكم. وعليكم السلام وغالي. شلونك استاذ كرار، شلون الصحة؟ حبيبي. شلونك بعد؟ الله يحفظك، شلونك انت؟ الله يحفظك ويسلمك. طبعا شباب نعتذر لان تاخرنا عليكم شوي، صار عندنا شغل. اي كرار صور ان شوفنا. اليوم حبيت اصور طرق كل ساعة اصور هنا. خلينا شوي. شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ مرتاحين ان شاء الله؟ اخوكم علاء المياحي. ها؟ برج فلشته؟ طبعا صدق شباب خلينا نصور. طبعا كرار فلش البرج وسويناه يخبل تفليش بشده. طبعا هذا البرج مال كرار، هذا حطينا له شادر. صارت رعيده. اقول لك كرار انت تروح للزيارة مشي؟ الله كريم ان شاء الله. اي طبعا شباب مثل ما جاي تشوفون هذا البرج، هذا البرج دقيقة اوقف، وهذا البرج بعده طبعا ما مرتبونه، بعدنا ما مرتبين. اي كرار طبعا هسه اقول لك هذا دمكش. اي هذا يسوى 13 ورقة، رخيص مو غالي، احنا سوقنا هنا رخيص. ايه طبعا ما يقدر يطير، احنا نساعده بالمطار شلاليه بالصونده. طبعا هاي بوره. زين اذا ما طالع شو تسوي لهن؟ الصونده حيل. طبعا كلته. زين بالله كل عندك دور ما يطيرن؟ ايه عندي بس هاي. والله بس هاي دمكش؟ ايه والله جيبها خلينا نصورها. هاي بيش هاي؟ والله تعجبها؟ هاي رخيصة بثلاث دفاتر. ايش قد عمرها؟ 50 سنة. خلاص ما صوك. زين كرار حطها بالبرج. يا حتى مو دمكش. لا شو اسمه؟ زايدهم كعكة البصراوي. كعكة البصراوي. ايه. صور عدل يا اخي. باعه. ايه. شلون هاي؟ وانا ويا بالكاميرا الامامية شباب جاي نصور. باعه هسه نكضه. نكضه باعه. طبعا قالوا لي شلون نصيد الطير هذا؟ ايه صدق كلك طير هسه مني. طارك كذي شوف ما تقدر. اقدر اكضه هسه، انا مو كضيته توني. زين هسه تقدر تكض لك واحد منهم بالشوفه؟ عوف انا هسه خلي ولا انت تعال خلينا نصورك، تعال اوقف. معلمين عندنا سؤالات يعني من المعجبين او المشاهدين بينا. تفضل حبيبي. تقول الكرار احسن مطيع في العالم؟ طبعا. زين كرار ايش قد صار له مطيعتي؟ يعني مو هواي. قد؟ ذاك اليوم صرت مطيعتي 6000 سنة. قبل 6000 سنة كان كرار مطيعتي بالعالم. ايه. هذا الرام مالي اللي ادور عليه، طبعا هذا الرام مالي ضاع بيت رام. بدور عليه. ايه. هو رام بيبي. ايه. طبعا كمان ما جايبينه. تعال اوقف اوقف صور، خلينا نجيب، خلينا نصور مطيارهن. مطيار الطيور. طبعا احنا شباب هسه جاي نصور بالكاميرا الامامية لان الشمس ما طالعه يعني الخلفية تصويرها مو زين. زبالة. وهذا تدرون بالموبايل. لا الموبايل مالي انا اشتريته رخيص. والله بس خلينا نصورك، تعال تصير من الكاميرا بس تصير كلش قبال الكاميرا. ايش قد صار لك من اشتريت الموبايل؟ ذاك اليوم اشتريته. بس باع الكاميرا لا تدير وجهك. 6 سنوات. ايه. ايه. الطير اذا ما يطير شو تسوي؟ نشويه بجقاره. وين تشوي؟ سكارة. لا هسه اكو سؤالات اجتنا. يلا يقوم يطير. زين الطير العراقي شلون ينجلد؟ الطير العراقي ما يتاخر. اقول لك كرار يا هو صاحبك هذا الاماراتي يلبس شنو؟ سفيه ما ادري شنو بيضة وعقاب. شنو هذا منين وين اهله؟ والله هذا من الامارات. صاحبك؟ ايش قاعد تطلبه؟ اطلبه ما اطلبه انا هون بعته 18 طير. ايه بس مو على الكاميرا. اطلبه 3 مليارات. 3 مليارات؟ ايه. طبعا نوجه له تحية حتى يجيك يحس على روحه. السالفة؟ اقول لك السليت اللي بمسلسل العتاق. ايه هذا مو طير صاحبك مو يعرفك؟ ايه. تحياتنا للسليت. جمباز جمباز. انا طبعا طيوري مو وايد 30 واحد 200 واحد 700 800 مليون مليارين. نشتغل كله بالمليار. هذا طير والله سبب لي مشاكل، هذا ما تكضت انا كتلة. شوف هي وين يا اخي. واقف الزم صور، خليني اجيب لك تشوفه. نروح جيب الشكفه. طبعا احنا مطيرشية قديمين، المنطقة كلها تعرفنا. طبعا انا بيوم اكضن 3000. هاي شوفه طبعا شباب، هاي بس وقف، هاي بغداد يسمونها شكفه، وغير منطقة شو يسمونها كرار بس ما ادري انا ايش قايل عليه. انت ما حكيتها، قول كله شكفه. لا مو اكو، انا هذا علاوي الحلاوي قال ما ادري شو سماها. شكو ما ادري شنو؟ لا يجوز غلطان بالرسالة. عشان من القلم. واقف، خليه يحطن، خليه يحطن. خليه يحطن يا معود. مالها. خليه يحطن ايش بيه؟ لا تمشي. هذا الجايطين اللي قاعد يسوون. انت ليش باع الكاميرا؟ ليش 3 مليارات يا اخي، الشمس هيك ما ادري هيك. 3 مليارات يسوون. يجوز 18 مليار، يعني ذاك الطير بعد له 3 ايام يصير بصراوي. زين انت اكو واحد يعني مطيرتي حاط له تانكي يم السطح، شنو هذا التانكي؟ والله عنده شو؟ شنو عنده شو؟ هذا التانكي، تعال تعال كلام بس اطلع من البرج. زين بيضة 18 بيضة. هذا التانكي يعني مال مي مال الطيور؟ ايه. يعني هسه البرج فارغ. هذا يشرب ذهب. هذا شنو هاي الطيرة؟ دمكك. يا ما على خضراوي، خضراوي يطير بس ويا التور، ما يطير ويا الحبش. ليش؟ انا معلمه. حتى يحط عليه دباع. قاعد يحط بس يخاف منه، يخاف من الكاميرا يستحي شوية. ايه. صحيح. كبرت هسه انا. صرت ياخذ على سيلفي. زلفي. سيلفي. بس طبعا ما يحطه هنا، ما يقدر يحطه. تعليمات اقل شيء طيران شهر شهرين. على مودك راح احط. شباب اشتركوا بقناتي. يشمون جو. بالك انا. ايه. لا عندي جنباز، هو شو اسمه هذا؟ جنباز لو جنباز لو شنو؟ كيف كل شيء يمشي عندنا احنا. والله. نحط خسارات طير ما يخبط ويا الطيور. هاي شايف؟ هذا شايف هذا ذاك ذاك التار، طبعا ذاك تار شباب. زين هذا المطير شيء لما كنت شنو محاربهم؟ كلها حرب. والله قد دقيقة مال التصوير 7 دقائق، يلا راح احفظ. باع بعدين جوهي. كلته هذا المالات شويلات مو؟ تحياتي. مال هذا سمير شويل لو شو اسمه؟ لا بس ما ادري ايش قاعد على مختار مال المنطقة. بس هذا دوكش بس تعال كذا. ابا والله خبصت بس واجد، شو تريد كلاك؟ كلاك ولا راحت. لا وادرك ذاك اليوم سألت علي. طيب يا معود طيب ذاك اليوم صار بيها صرع، ملصتها 3 مصات. ملصتها وهو ماتت. ايه يلا كار تعال يمي. اقعد اقعد. وين قاعد؟ اجلس. طبعا شباب اذا عجبتكم الحلقة سووا like، واذا ما عجبتكم سوي dislike، اشتركوا بقناتنا. dislike dislike ما ادري. انا مترجم مال انجليزي. ايه شباب حبيبي الله وياك، سلمنا. ترجع بالسلامة. الله على الطيور. طب اوقف اوقف اوقف، هسه بعدنا شباب ما نودع. كر لك طير بالشفه، تعال اركض اركض اخوي علي وياك. علي منتصر منتصر ان شاء الله على الزواج. يلا ابو علي احمد المارنز يلا. طبعا افشل مطيرشي قال هذا المطيرشي. طبعا شباب اشتركوا بالقناة، الله ياكم كمان. وقاعد بس على الدمكش.